السلام عليكم. ده فلوج جديد. النهارده هنستكشف الأراضي الزراعية دي والطبيعة كلها. يا سلام يا سلام يا سلام. هنستكشف دلوقتي الأراضي. تعالوا هنا أقدم لكم هذا عبد الرحمن حبيبي. وهنا ده إيه؟ ده برسيم. أهده شايفين؟ أهده برسيم. الحماق أهده بس أهده. ده كله بصل. احنا قاعدين في المزرعة السعيدة يا جماعة ولا ايه؟ قاعدين في المزرعة السعيدة ولا ايه؟ المنظر يا جماعة حلو حلو حلو. رائع رائع جدا يا جماعة. رائع رائع. لا بس يا جماعة منظر طبيعي رائع. ها شايفين؟ اهدا برسيم. شايفين اهدا؟ ده برسيم لما اهدا. ها برسيم يا جماعة. برسيم ايه؟ برسيم ايه؟ بلدي. برسيم ايوه بلدي ده. صدق كده. هذا البرسيم البلدي. شايفين يا جماعة البرسيم؟ ايه ده؟ والأراضي كلها مزرعة برسيم ولا ايه؟ الأراضي كلها برسيم. وهنا يا جماعة في حد كان بيحش. ودي الحمار. شايفين يا جماعة؟ كله برسيم. المنظر يا جماعة رائع رائع رائع. ها يا جماعة شايفين؟ شايفين يا جماعة برسيم ايه؟ ده برسيم بس لسه صغير ولا ايه؟ ها يا جماعة منظر حلو يا جماعة. منظر يعني طبيعي جدا جدا. اها هنصوره لكم تاني. ها يا جماعة صور لنا حاجة. طب صور لنا حاجة بس ما تجيبش القصة. ها يا جماعة منظر ايه حلو جدا. اها يا سلام. منظر طبيعي يعني فيو يعني معناها طبيعي. فيو يعني طبيعي بالانجليزي. وهنا بقى البرسيم. دلوقتي البرسيم اهدايا في حد كان بيحشه. اها الزرع يا جماعة زرع رائع جدا جدا. برسيم بس يعني لسه صغير. احنا عارفين يا جماعة هي الأرض دي كلها برسيم. يا جماعة كل ده في ناس كانت حشاه وبيطلع تاني. يا اخي انت. يا جماعة منظر يعني رائع جدا. وهنا النخل. تبع ما اعرف شو اسمه بس شكله برضه حلو. واحد برسيم برضه بس ايه ده؟ الاراضي كلها يا جماعه مزروعه برسيم. كلها برسيم. يا جماعه شايفين الحته دي بس اللي بصل. هذا بصل ده. والباقي كله برسيم. يا جماعة الزرع شايفين؟